انا ما كنتش طفل مشاغب وما كنتش طفل صعيب، كنت غير طفل كيحاول يفهم علاش ما كيتسمعش. في صغري ما كانش كاين ضرب بزاف، ولكن كان كاين شي حاجة اخرى. كنت كنجي من المدرسة فرحان نقول شنو وقع لي، كنبدا نهضر قبل ما نكمل كيجيني الجواب. دابا ما عنديش الوقت، اسكت عليا، صدعتيني. واحد المرة جبت نقطة زوينة وكنت كنتسنى غير كلمة واحدة، برافو. ما جاتش. اللي جا هو مزيان، ولكن خاصك تجيب احسن من هادي. داك النهار ما بكيتش، ولكن شي حاجة صغيرة لداخل فيا تبدلات. من بعد ولات المقارنة عادية. شوف بنت خالتك، شوف ولد الجيران، علاش ما تكونش بحال فلان وعلاش ما تكونش بحال فلان. وبلا ما نحس بديت كنقيس راسي بالناس كاملين. الا نجحت عادي، والا غلطت كارثة. كبرت وانا كنآمن بواحد الحاجة، باش نتحب خاصني نكون مثالي ونكون احسن من الجميع. اصعب حاجة ما كانتش هي المقارنة، كانت المسؤولية. في دارنا كنت انا هو الكبير، وكيقولوا لي ديما راك راجل، راك خاصك تفهم، راك ماشي صغير. ولكن انا كنت صغير، كنت محتاج شي حد يفهمني. ملي كانت كتوقع شي مشكلة كنت كنحاول انا اللي نصلح، انا اللي نهدي، انا اللي نسكت، انا اللي. تعلمت نبكي بوحدي في البيت، وتعلمت نخرج من البيت وانا ضحك. هادي شحال كنت كنقول انا حساس بزاف، ولكن انا كنت غير طفل ما تسمعتش مزيان. اصعب لحظة هي ملي كبرت وفهمت ان داك الطفل كان كيستاهل اكثر، ماشي اكثر فلوس، ماشي اكثر هدايا، غير اكثر اهتمام، غير حضن، غير شي حد يقول لي شي كلمة زوينة. دابا اليوم كنحاول نتعلم كيفاش نكون انا داك الصوت. ملي كنغلط ما كنسبش راسي، وملي كننجح كنقول برافو، ملي كنعيا كنسمح لراسي نرتاح، حيت الطفل اللي فيا ما خاصوش يبقى ديما مسؤول، خاصو يعيش شوية. الا كنتي كتسمعني وحسيتي بشي حاجة كتحرك داخل ديالك، يمكن حتى انت بحالي، حتى انت ما كنتيش محتاج تكون قوي في داك الوقت، كنت محتاج غير يبغيوك كيف ما انت وبشنو كنتي كدير. الا وصلتي هنا بغيت نقول لك حاجة واحدة، داك الطفل اللي فيه ما كانش ضعيف، واليوم الا مازال كتحس بشوية ديال الالم راه عادي. الجروح القديمة كتداوى شوية بشوية. سامح راسك وقول لا بلا ما تخاف، ولا غير ارتاح بلا ما تحس بالذنب. وتا الا حسيتي به عادي، تقدر تتجاوز، حيت هنايا ما كنحكموش انما كنسمعو.